السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نعلمكم كيف تسوي ثلاجة في ماينكرافت. هسه راح نبدأ الشرح. okay، هاي الثلاجة. هسه لما تضغط على الزر يقوم يشمر لك اكل. وهسه حقول لكم شلون. اول شي تحتاجون حديد، اي نوع من البلوكة، وقاذف، وتجيبون زر وباب حديدي، تحطون هنا البلوكتين، وهنا تدوسون shift وتحطون shift shift shift. اي، المهم الدور تجون هنا الدور تجون تحطونها هيك، حطيتوها، تحطون الزر، تحطون الزر، ومثل تجيبون تفاح ودجاج ولحم بقر وبسكت وهذا وسمك. نحط هيك، نحط، وهنا نحط. هسه كملنا كل شيء، بس تدوسون على هاي يقطف لكم اكل. وهذا كان كل شيء. لا تنسوا اللايك والاشتراك والتعليق.